السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وبصحه جيده. المهم البنات، اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، اليوم جيتكم واحد السلطة الصراحة اللي كنديرها زوينة وخفيفه. صراحة اكثرية ديال البنات كيعرفوا ليها، ولكن انا هاد الطريقة اللي كندير كتجي زوينة وسهله، كيف ما الطريقة اللي شاركت معكم قبل ديال الخبيزه اولا البقوله، كل واحد شنو كيقول ليها. المهم البنات، غنشارك معكم كلشي ب les détails، الطريقة كيفاش كندير ليها. المهم كلشي غتبعوا معايا في la vidéo. قبل ما نبداو ان شاء الله البنات الفيديو، اللي اول مرة يشوف قناتي يشترك فيها ويفعل الجرس باش هكا ديما تبقاو توصلوا بالجديد اللي كنحطوا، دائما توصلوا به. وما تبخلوش عليا ب les likes وبالكومونتيرات الزوينة ديالكم. ما تنساوش تدعموني في القناه، حيت الصراحة انا بلا بكم حتى شي حاجه. كنتمنى يا ربي تدعموني وتزيدوا تدعموني في القناه. هادشي اللي كان بغيت، ما زيدتش نطول عليكم. بالنسبة للفيديو ديال اليوم البنات، كيف ما كتشوفوا معنا، عندي هنا لعبت غير زوج خيزويات اللي خديت وزوج بطاطات، غادي نقطعهم طريفات صغارين كيف ما غتشوفوا معايا في الفيديو. من بعد البنات ما غنقطعهم، بطبيعة الحال غادي نغسلهم مزيان، نقشرهم وغنقطعهم ونغسلهم مزيان. ومن بعد غنديرهم البنات في شي كسرونه اولا كوكوت اولا اللي عندكم فين غتسلقوا هاد البطاطا وخيزو. غنسلقوهم البنات وغنحطوهم على جنب. والبنات، بالنسبة لي انا درت هنا بطاطا وخيزو ودرت جلبانه، سلقتهم دقه واحده. اللي بغى يدير كل حاجة بوحديتها يدير كل حاجة بوحديتها، غير باش ما تضيعوش عليكم الوقت بزاف. انا كندير كلشي في دقه واحده، كنسلقو، كنبقى يعني ما كنضيعش الوقت بزاف، يعني كتجيني بالزربه كنصايبها. غديروا البنات خيزو كيف ما قلت لكم، بطاطا، جلبانه، كديروا كلشي كيتسلق. من بعد البنات ملي كيتسلقوا كديروهم في واحد البليصه، يعني شبيكه، تقطروا مزيان صافي، وكتحطوهم في الطبق اللي غتبغيو تقدموا فيه. كيف ما قلت لكم البنات، من بعد ما تقدموا في الطبق ديالكم غتزيدوا عليها البنات الذرة كيف ما غتشوفوا، وغتزيدوا عليها البنات الروز. من طبيعة الحال البنات الروز ديال السلاطه كيف ما كتشوفوا، غتسلقوه حتى هو مزيان. بعد ما تسلقوه البنات حاولوا تغسلوه وديروه في واحد الكسرونه وديروا فيه شوية مليحه، شوية الزيت باش يبقى هكا حبه حبه، غير قطعه ديال الزيت، وغنسلقوه في ميها حتى هو، نصفيوه ونديروه على جنب حتى تيصفى مزيان، يتقطر مزيان، ونديروه في الطبق ديالنا. من بعد البنات غتزيدوا هكا الطون كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للطون البنات يبقى اختياري، كل واحد كيدير الطون اللي بغا. بالنسبة ليا البنات انا درت هذا، حتى طام تيجي زوين، طام تا هو واعر، لوكوس، جولي، يعني اي حاجة بديروها ديروها، اي طون متوفر عندكم، غير هو يكون هبره، حيت هذاك ديال الهبره تيكون زوين وتيكون زيت. ما ديروش البنات ديال المطيشه، ديروا ديال الزيت. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، انا من بعد البنات ما خديت الطون حتى هو غندير منه كيف ما غتشوفوا في الفيديو. صافي البنات، ومن بعد اللي بغى يزيد هكا الخص يديرو، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش، حتى هو اختياري، وحتى الخيار حتى هو اختياري. بالنسبة لي انا البنات ما درتش لا خص لا خيار، درت غير هاد الروز وبطاطا وخيزو وجلبانه والذرة ودرت طون. صراحة جات زوينة وبنينه وخفيفه. بالنسبة للبنات التخليطه فاش كتخلطوا، البنات نسيت درت الكاشير حتى هو، كنت غنساه البنات. الكاشير حتى هو تيبقى اختياري. كاشير حتى هو البنات قطعوا طريفات صغيورين وديروه حتى هو مع الطون. صافي البنات، كتشدوا هادشي كامل كتخلطوه بواحد الصلصه اللي كندير فيها شوية مايونيز وكندير فيها قزبر وكندير فيها واحد الفرع ديال الثومه، شوية ديال زيت العود. كتخلطوا كلشي مزيان وكديروا فوق الروز وكتخلطوا مزيان البنات. هاد السلاطه هادي صراحة كتجي زوينة وغزاله وبنينه كيف ما غتشوفوا معايا الصور اللي حطيت لكم في الفيديو. صراحة جات البنات فنه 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 وبنينه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، حيت صراحة كتجي زوينة وخفيفة في هذا الصيف وزوينه، صراحة رائعه. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. كنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وكنتمنى تجربوا هذه الوصفة ديال اليوم وتردوا عليا في commentaire، حيت صراحة غزاله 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 بمعنى الكلمه. صراحة هاد الصيف هذا هاد الشلايض هو اللي كيبغي، يعني ما كنحتاجوش يعني هكا الطواجن ولا المرقه، يعني غير شلاضه كافيه كتاكلوها، كتكون خفيفة هكا في هاد الصهد هذا كتجي زوينه. المهم البنات، كنتمنى لكم فرجه ممتعة ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.